السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي الأعزاء، صباح الخير عليكم. عواشر مبروكة وجمعة طيبة إن شاء الله. جيت اليوم، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى الشفاء العاجل لسيدنا، الله ينصره، الله يشافيه ويعافيه. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى الأخوات والإخوة اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه ويدعي الدعاء لسيدنا في هذه الجمعة، في هذا أول جمعة شعبان. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تدعيو معاه والشفاء العاجل، وربي يخليه هنا والله يشافيه ويعافيه. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يخليه هنا يا ربي الحبيب، ويطول لنا في عمره ويشافيه يا ربي يا ربي. واللهم يا ربي اشفي انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى اللي شاف هذا الفيديو يدعي الدعاء وقولوا امين. وشكرا لكم اخوتي، وبارطاجيو هذا الفيديو، الله يجازيكم بالخير، وادعيو الدعاء سيدنا وجميع المرضانا ومرضى المسلمين كافة أجمعين، والله يشافيه ويعافيه، الله يباركنا في عمره يا ربي الحبيب. تنتم الله يشافيكم ويعافيكم ويبارك لكم في العمار، والله يرحم اللي مات الله يرحمه، واللي مريض الله يشافيه، الله يشافي سيدنا، الله يشافيه، الله يشافيه ويعافيه، ربي يطول لنا في عمره يا ربي، اللهم امين يا رب العالمين. وكنتمنى من الله تبارطاجوا هذا الفيديو وتدعيو معاه اخوتي واخواتاتي، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.